دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ اول حاجه، توحشتكم بزاف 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 بزاف. كنبغيكم، كنحماق عليكم. الله يفرحكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم اي حاجة كتمناوها، وديما اي احسن نتوما. المهم البنات، الميك اب اللي درت هو هذا، شوية هكا orange. دابا مع الاضاءة تيبان وجهي عرقان، وفعلا شوية ماشي عرقان، فيه واحد la brillance، وانا ما بغيتش نطفيها بداك البودر، حيت انا صراحة انا والبودر ماشي خوت. هانتوما هاد اللون راه بحال بدا كيتهدن صافي. وهاد الكسيوه اللي خديت من مروه، عرفتو كتحمق. درت معاها هاد الصويك، هذه اختي حمقتني، تهبط ليا، خاصني نعطي لها، عطيها لبابا يشوف كيفاش يدير لها دايرها. درت هاد الصويك هذا ديال شيئين والصبابات ديال مروه، هانتو هذه البنات حاشاكم وصافي. ما تنساوش تخليو لي كي جيتو، تخليو لي بزاف ديال les commentaires. وشعري صايبتو بالزربه صراحه. تعرفوا ملي شعركم ماشي ما كيطلعش، كان طالع، ولكن انا ربطته ودرت ليه الدرة زعما باش يتهدن. صايبته بواحد الطريقه، المهم زوين ماشي مشكك. نحاول ندير هكا تجي زوينة هكا، ياك؟ ياك؟ صايبتو كان واعر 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 بزاف، ولكن درت ليه الدرة هو يهبط، ماشي مشكل. ياكو ياكو؟ نشوف ندير ليه هكا. واقيلا احسن، ياكو؟ وهكا انا ديما تلقى مشكل في شعري، راكم عارفين دابا مع التربية وداكشي. وها هي الكسيوه البنات كيفاش كتجي. تسناو، خارجه انا وماما وخوتي غنتغداو برا، غنضربو دويره في البحر. صافي اختي، هانتي شتي، ها هي كتجي حوته زوينة بالنسبة للمحجبات وما مزيراش من اللور، عادية جدا وطويله، كتجي serrée بالنسبة للمحجبات، والبيض ديالها كيحمقوا. شوف شفتوا، واعرة. وغادا مع ماما وخوتي، راهما برا وصافي. غادي نمشيو غنخرجوا، غادي نبارطاجي معكم vlog ان شاء الله. نرجع اليوتيوب نحط كل نهار وصافي. كدا ديالي، حيت vraiment يوتيوب هو الاصل. توحشتكم بزاف ويلا نمشيو صافي. درت البارفان ديالي، ها هي The One، تفكرني في الاحلام، في الذكريات صافي. والصاك ديال ريم دايرة غداها، كتقرب المسائل ديالها كاملة. فاش نبغي نتغدى ان شاء الله غادي نوكلها في الكرسي صافي، ما نعطيهاش حاجة الميكرو ديالها تلعب فيها، حتى انا ناكل بخاطري. هاي اختي، يلا ما تنساوش تخليو ليا بزاف ديال les likes. شوفوا البنات، بنتي كي ولات مزينكه، عرفتوا تشكيت وداكشي، تنعاود نقاد لها شعرها. حتى انا تشككت، راكم عارفين المهدية مع شوف شعرها مهديه، راكم عارفين مع سميتو. لا صافي شكرا، قلت لكم راكم عارفين المهدية مع الريح، ما نقولش ليكم وصافي. اختي تتزين لك الكسيوه يا ماما، تتقتل مصدومة وصافي. جايبه ماما وداكشي، تندخلو نهضرو. تشوفوا هانتوما، انا غادي صافي وغادي نعطيها الماكلة ديالها. هانتوما خضيره، دوك الخبيزات ديال الخضيره، وجدت ليها ال mangue، الحليب دانون صايبتها في الدار. هانتوما الخرجه مع الخرجه الملاح اللي ولات تخرج. Alors البنات، هنايا قلت شنو غادي ندير؟ غادي نوكل ريم اختي. اليوم كانوا ضرنها سنان، عرفتوا les bébés ديالكم الا كانوا ضرنهم سنان، نصيحة اختي بلا ما تخرج. و les bébés راه ما تيبغيوش خريجات بحال هكا، كيبغيو ديوهم لشي parc، الغابه، تساريهم بحال هكا. جي البلاصة اللي كنمشي لها انا جيت مرجان هذا، فهمتي، يدوروا في la ville. اما الا كانوا غي يجلسوا في شي كافي شي حاجه، vraiment تيقنطوا. دارت لي scandale، ما نقولش ليكم. وكان بامكاني زعما نخليها مع بنت اختي وخريجه ديالها بوحديتها، déjà اصلا كنت مخرجه صافي. هنا عطيتها تاكل، في الاخر بقات كتشتت، كيكونوا اختي مخيصرين بسنينات. راه ما نعاودش ليكم، هنا رجا وعقمت الطبلة، وعاودت انا عقمتها هي البنات بداك هذاك المعقم، قطعت الهضره، عاودت عقمتها به وصافي. لان حطيت لها شي طبسيل، انا ما زيدتش لها طبسيل ديالها، غادي تستقم هرساهم ودير تما شي حاله صافي. هنا خبيزات بخضيره والدجاج صافي. جبت ليها دانون، جبت ليها ال mangue وداكشي صافي. هي تاكل. vraiment نقول لكم واحد الحاجه، فاش تبغيو ولا يخرجوا وليداتكم بحال هكا، وكلوهم هما الاولين. ومع ذلك ما كانوا ضرنا في سنينات بنتي، زعما كترسا هي الا كانوا ضرنا سنينات كتخسر، بقات كتغوت ما خلاتنيش ناكل. والله ما عرفت داك ال plat كيفاش داز. حتى هي عطيتها حوتها، كنقيت لها الحوت وعطيتها حوت الابيض. انا جيت مع ماما يا البنات، ما كنت مشغولة ماشي بوحديتي، خفيفة غنصور ونتهضر معاكم، راكم عارفين كنت مشغولة مع ريم وداكشي، ما صورتهاش كتهضر معاكم صافي. البنات هنايا قلت غادي نعرض عليهم، خرجنا وهذا مشينا لمرزوقه. صراحة هاد المرة الحوت ما كانش زوين، مولف كيكون واعر. هاد السلطة البنات vraiment يعني طالع في الثمن، ولكن اختي ما فيهاش الكروفيت بزاف. وتخيلوا معايا سلطة ب 80 درهم فيها اربعة ديال الكروفيتات، راه ما يمكنش. normalement خصها تكون عامرة بكروفيت، الحوت مولف كيكون واعر. الكروفيت قليل وما كيقليوش، normalement كيتشحروه مع الثومه، ديك la sauce اللي باقا واعر. سمحوا لي التليفون. les frites كانوا واعرين، الحوت كان بنين وكلشي، غير هو. هو شوية جا مزيت وباسل. المهم ماشي مشكل، المهم هو اننا شبعنا وجلسنا في بلاصة نقية. وداكشي هذاك الحوت اللي كتهز اختي في القطيب، وداك اللي الكبير هو كان مقرمل وزوين وصافي البنات. المهم plat كان غزال بزاف بزاف. اختي خدات ستيك ديال الدجاج ب sauce champignon وداكشي وخضيره، كان رائع لذيذ بزاف. خبيز كان زوين وكلشي كان زوين. غير كما قلت لكم، انا راه كنقول الصراحه، سواء تكون ايجار ولا ماشي ايجار، ومخلصه فلوسي اصلا. وماما مسكينه عجبها الحال، كلات اكثر هي salade، حيتاش ماما ما بقاش كتبغي تقلي وبغيت ندير لها شي حاجة مشوية وداكشي، mais البنات بقات تقول لي بارك عليا انا غير salade هادي، راه déjà انا مغديه. المهم خدات ديك salade. هبا ماما، اجي ماما. المهم البنات، انا كثيرة طبيعتي انا كنمونطي وبنتي في جنابي. صافي البنات، كلينا، دوزنا وقيته زوينه. وفراسكم واحد الحاجه، انني والله العظيم مشينا للقهوة وتقهوينا وخدينا الكريب وخدينا الزريري او الكاوكاو، mais vraiment بنتي كانت مخسره، ما خلاتني نصور. هذا النهار الثاني شريت تليفون جديد. ما ديوش على حالتي، حيت كنت كنمونطي وخصني دابا نكمل المونتاج. قولوا لي البنات. المهم جايكم هكايا طبيعيه، sans make-up، sans حتى شي حاجه، ما داير والو، غير l'écran وصافي. قولوا لي كي دايرين، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، كلشي واضح؟ توحشتكم بزاف. اول حاجة غادي نحبس هنا وغادي نقول لكم شكرا بزاف les commentaires ديالكم الفنين فحالكم. الله يسهل عليكم والله يفرحكم والله يعطيكم اي حاجة كتمناوها. بالنسبة للناس اللي كيقولوا كومونتيرات خايبين، غادي نقول لكم اختي راه ربي كيشوفكم، ربي كيشوفك. بغيتي تنصحي، بغيتي تقولي شي حاجه، ما كنعجبكش، ما كيعجبكش محتوايا، كيبان لك فيه التكرار، كيبان لك فيه الهريات، كيبان لك فيه، مع انني كنشوف بزاف ديال الناس كيديروا نفس المحتوى ديالي وكتشجعوهم حيت عندهم ما يتبركاك، عندهم ما هادي. هذوك ما كتقول لهم حتى شي حاجه، كتجيب لي انا كندير القرطاس. خاصك تعرفي اختي واحد الحاجه، انا راه عايشه حياتي الحمد لله، واخا عندي مشاكل، واخا عندي ما عرفت شنو، صافي وليت عندي مناعة من les commentaires. وليت نقراهم كنضحك ولا كنقراهم كاع، كنشد غير كتبان لي شي كلمة ماشي سالي كنسكرهم. يعني غير تصدعي راسك بلوكيني، صافي ما غاديش نبقى نطلع لك نهائيا. تحتاج انك تلقي السم ديالك. شوفوا شنو طاري في غزه، شوفوا الناس كيموتوا، تيكون عندك شي واحد في العائلة فجاة تيموت، شنو ما كتعلموش من هادشي؟ انا بغيت نفهم. والناس اللي كيبغيوني كيكتبوا لي commentaires زوينين، كيقولوا لي رجوه ديري اللي بغيتي، كتبي لي، صوري اللي بغيتي، بغي حتى التليفون بغيتي تهضري وحطي لنا ما صوريش. انا ما غاديش نهضر يوميا ان شاء الله، بداية نهار نهار. كنبغيكم بزاف، الله يفرحكم والله يسهل عليكم. حاجة واحدة اللي غتشجعوني بها هي تبارطاجيو القناة ديالي، نوصلوا ان شاء الله ل 600 K، وتخليو ليا غير قليبات في les commentaires. فاش كيكونوا بزاف ديال les commentaires الناس كيطلع la vidéo للناس وحدين اخرين، وحتى les likes، les likes، les likes، les likes، وصافي البنات ديالي، هذا ما كان. بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي ضعفيتي، راه غير التليفون اختي، راه مصوك وضعفيت. انا واش نضعف؟ التليفون تيبيني هكايا ضعيفة وداك الشيء، اولا الفلتر اولا هادي مباشره. راني اختي غلاضيت، راني زدت واحد 3 كيلو حيت كناخذ اختي واحد بروتينات وداكشي. فغادي نوريكم البنات اشنو خديت. ما عرفتش واش نوريكم مشتريات ديال شي ولا نوريكم حويجات ديال الجوطيه اللي خديت. je pense نوريكم حويجات ديال الجوطيه معاهم شي تقديات تقديتهم البارح حسن، وشي نخليها عاوتاني vlog واحد اخر. صافي البنات ديالي، فما تنساوش تخليو لي like. وحتى البيجامه حمقتني، بينا كنت ضعيفة وانا كيعجبني خصني نبان ضعيفة لان الضعف تيبين لواحد صغيور. وصافي البنات، غادي نتني اختي هاد اليدين باش ما ينكشونيش بحال هكايا. بترولي هذا ناصح ياك ولا ما عرفتش كيقولوا ليه. وغادي نمشيو خصني نجبدو داكشي اللي شرينا، وتنهضر بشوية يا ربي ما تفيقش. وغادي نحاول نوريكم التليفون اللي خديت، واعر، التصوير فيه واعر، الصوت فيه واعر، كلشي زوين. عرفتو فرحانه، ما دايرة لا ميك اب لا fond de teint، وجهي اختي تيبان زوين، لا اضاءه، غير ديال الصالون، فرحانة بزاف. غادي نوريكم اختي اشنو خديت من الجوطيه. عرفتو شي بياسات لقيت الريم. شوفوا البنات، الناس اللي كيبقاو يقولوا لي هضرتك ولات مبدله كدا، ولات في العياقه، واش اختي غنعيق لك بحوايج الجوطيه؟ واش اختي ها قولي لي، راه بامكاني هادشي بالبلايك ديالو ندير les sachets ونجي ونقول لك حبيبه انا راه هادشي ما خديتوش من الجوطيه، هادشي راه شريتو جديد. انا ما بقيتش كيعجبني نشري من الجوطيه، وحتى لا ما بقيتش كنشري اختي من الجوطيه ومسك عليا الله اختي، راه ما تعنيش انني كيعيا كاين اختي انني ما بقيتش بغيت اختي، بغيت نعيش اختي شوية الابهه. ما فهمتش اختي واش كتخليو هذوك اللي ما عرفتش شنو تيجيو يقولوا لك زوجي شرا كدا، زوجي دار ليا، انا خديت من هاد ال magasin، مشيت لهادي. يعني وانا متاكدة بنت خالي، انا متاكدة ان بنادم كي عزيز عليه اللي يفقسو يقولوا راه شريت غالي وشريت داكشي، باش هو تيحس بالنقص. باش كتحسي انت بالنقص. صافي ديك الساعة تولي لسالك داك الانسان. بنت خالي عندي، فاش كتبقاي تواضعي مع بنادم، لا ما تيبغيش، خصو هو يحس براسو ناقص عليك. المهم البنات، انا راه باغا نبيع التليفون ديالي غير ب 2000 درهم، ايفون 11 برو. اللي بغاتو مرحبا، انا ما فيا اللي صايبو. التليفون ديالي راه كيدير شي 3500 درهم، ولكن انا باغا نبيعو غير ب 2000 درهم، ايفون 11 برو باقي نقي، ما فيه حتى شي حاجه. حاجة وحده انك تصايبي ليه ال Face ID، يعني ما غاديش تخسري ليه بزاف ديال الفلوس، Face ID والصوت، صافي هادشي اللي كاين. انا بامكاني نصايبو نبيعو. انا بغيت زعما هذا اللي غنبيعو ليه نقولوا les défauts اللي فيه، راه ما فيه حتى شي حاجة من غير هاد les défauts. الا صايبتي ليه هاد اللعيبات راه داغي، ماشي شي حاجة تيصايبو من التليفون، غير تينقيو داكشي و الله يسخر. هاي يطلع لك سميتو، انا غادي نحطو في فيسبوك. الا كان شي واحد بغا التليفون ايفون 11 برو رخيص ب 2000 درهم، راه غنبيعو بالراس ديال الثمن، مرحبا تقولها لي. عندي هذا راه في البيض، فيه 256 جيجا، هذا ال batterie فيه je pense 78 ولا ما عقلش شنو اخر. صافي نقي، ما فيه حتى شي نبشه. حاجة وحده، ال Face ID مابقاش خدام، والصوت خصك تقادي ليه الصوت يتنقاو داكشي، ولا فيه صوت ناقص. المهم البلاد ديالي، غادي نبارطاجي معكم اشنو خديت من الجوطيه. بالنسبة للبنوتات اللي كيقولوا لي ان الجوطيه راه كتمشي ليها، الجوطيه ديال السي الطيبي هي اللي وليت كنمشي ليها. تتكون نهار السبت مع 9، اختي خصها تلقاك تما لانهم كيحطوا بكري. وواحد النقطه، راه العصري ما كاينش فيها زوين، ما كاينش فيها الناس الموظفات اولا هكا اللي كيبغيو يلبسوا هكا شي حاجة في الدار، كسيوات هذا تقدري تلقاي، اولا العيالات بحال ماما اولا حتى هكايا البنات اللي ال style ديالهم بحال هكاك، يعني كيبغيو يلبسوا ما تيسوقوش la mode وداكشي، تلقاي داكشي ب 10 دراهم، واحد جوج كيحطوا داكشي ب 10 دراهم. الموظفات عاوتاني، شكون الموظفات البنات عاوتاني حتى هما تلقاي هكا les vestes، تلقاي الموظفات، ما عرف اللبس ديال الموظفات تكون simple، ما كتبغيش تلبس la mode وداكشي. الدراري الصغار top top top، الجواكت، les soutiens، تقاشر، طواقي، اي حاجه. العصر ما عمرني لقيت شي حاجة زوينه. مرة واحدة تريكو، مرة واحدة تيشيرت ديال الرجالة je pense، الدراري كاين. المهم اختي، شوفي ليا المايو اللي خديت لبنتي. شوفوا، بقيت حتى بقيت ان شاء الله غندير projet الجوطيه ان شاء الله، لا ما سبقوش ليا اختي من فمي. شوفي ليا وغنتعامل ان شاء الله مع بنات الشعب اختي، وندير شي حاجة اختي وتولي تجيو عندي وتما يخلو خذوا شريو ان شاء الله باذن الله. شوفوا عافاكم هذا المايو اللي خديت الريم، راه باقي جديد. انا كنموت على المايوات ديال الوليدات الصغار اللي كيكون فيهم هاد الفريفرات، كيجيو اونوتين، عرفتوا راه فيه ال brillant. انا غنزومي لكم، هانتوما. ما كرهتش، شنو غديروا؟ je pense bien البنات، بلاتي، عرفتوا شنو غنجيب؟ Ring light اللي شريت من شي ان، حاطاها في المشتريات باش ما ننساهاش، كنصور بها ورجعها عين. انا كنمونطي لكم ونسيت ما وريتكمش التليفون. ها هو اختي، التليفون ديالي جديد، ها هو اختي، شفتوا؟ واعر الاضاءة دابا. شوفوا لي عفاكم المايو كيفاش داير. هانتي اختي شفتوا ال brillant اللي فيه؟ واعر. شوفوا، نصور بال cinématique، نصورها بال cinématique باش فاش نبقى نزومي لكم الحاجة وقيله تبان اش بان لكم. المهم اختي، هانتي اختي، هانتي اختي، شوفي لي المايو عافاك، شوفي لي المايو شحال واعر كيحمق ياكم. وخديت البنات هاد ال débardeur، ها هو ابيض زوين ديال القطن. هانتي اختي شفتو، دايرين فيه 3 mois خاطئين. شوفي اختي، ها هو واعر بزاف. شفتو شحال زوين البنات؟ Vraiment غادي نديرونجا بال cinématique. انا راه كاين مونتاج ولا كنصور لكم داكشي كيما هو. البنات ها هي، واعرة واعرة صراحه، فين ما كنصور بها ما كديشارجاش، عكس الاخرى. ما عرفت فين هي. ها هي، ها انتم، عكس هادي. هادي حالتها ويامها. دابا نعطيها لاختي حيت اختي غتبغي غير تصور غير بعض المرات، غير فاش تكون خارج تصور شي تصويره ولا كدير شي story. اما هادي باش تصلح ليا les vidéos داكشي zéro. هادي خديتها بشي 120 درهم، ولكن je pense كون خديتها بالحجر احسن، ما عرفتش. المهم اختي ما شارجيتهاش، كنخدم بها ما طفات ليا ما تنصور بها. هادي راه غادي ندير بها story صافي، تبقى تبان ليا نازل الضو. ها انتم شفتوا، واعرة واعرة واعره. انا غادي نجربها اختي في la charge. المهم هاد الساعة كتبان زوينه. شوفوا نتوما، تشوفوا الفرق. غادي نحطها بلا ما نلصقها في التليفون عاد ما نخرشش. واو، شوفوا شوفوا، هانتو شوفوا بيها، شوفوا بلا بيها. والله شفتوا زوينه. نقصي انا شوية الاداء من التليفون، ring light واعر. مازال اللي حطيته هنا وتشوفوا عاوتاني. نشوف نحطها فوق. عادش قال هنا حسن. اصبروا اصبروا معايا انا نشوف، انا ماشي يعجبني ندير لكم داكشي على حقيقته. المهم قلت لك ها انتم، بلاتي نطفي الضو على الله. تضو زايده. هانتوما المهم خديت هاد ال débardeur قطن فن، عندي الوان ديال ال débardeur ات اختي ما تيبانوش. المهم غنحاول نزرب باش ما يجيش la vidéo طويله. وخديت هاد المايو هذا، تخيلوا انا هاد المايوات راه كيدير وقيلا تلقاوهم 130 درهم، وانا خديت واحد جديد غير برومو خديته ب 60 درهم، déjà بارطاجيتو معكم. والله ما لبساتو راه صغير عليا، غنشوف شي واحد نعطيه ليه جديد جديد، ما عمرها لبساتو، لبسوها في الدار. شوفوا شحال فن، قيسوها في الدار. شوفوا عاوتاني هذا شحال كيف تا هو فيه هاد الودينات. عرفتوا بنتي ان شاء الله باش نبقى هكا ندير ال piscine بحال دابا مرة في السيمانة نبقى ندير ان شاء الله ال piscine اولا البحر، نديها كيجي صباح البحر تشربط غير بوحدها، حيت الا ديتي ال bébé وبغيتي حتى انت تمشي تستمتعي تعومي محال، خصك دي معاك الناس وتخدمي معاك الناس، وهذه ما غاديش تستمتعي. يعني غادي تخصي ليه نهار غادي ديه تعومي، تضحك معاه، تلعبي معاه، ديري ديك المسائل ديالو، تنسي عليك انت المتعة. عاوتاني تخلي عند ماماك ولا اختك ولا شي واحد من العائلة وتمشي اختي تستمتعي وتاكلي شي حاجة في البحر دوري، لان الام اختي باش تخرج من الضغط وما تبقاش مضغوطه ضروري اختي انت خصك واحد الوقيته ديال الراحة. شوفوا شحال كيحمق، هو باقي جداد قسما بالله. شوفوا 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 شحال cute. الحمد لله، نحمد ربي ونشكره حيت ربي عطاني بنيه الحمد لله، والله يرزقكم يا ربي. حتى الوليدات فنين ولكن البنيات معروف الكيات. خديت لها هاد البيجامه ديال ال zebra، بقى جديدة بقى جديدة بقى جديدة بقى جديده، ما محبة ما وقع لها والو. شفتوا شحال فنه كتحمق، فنه وغتلبس فيها تلبس فيها تلبس فيها، دير الله اعلم حتى العام الجاي تلبس فيها ما عرفتش، حيت راه vraiment خديتها لها كبيرة، هاي شوية لبسها لها هكايا بدك نشوف واش تجيها ولا لا. خديت المهم البنات غادي نوريكم عشوائيا دابا، انا خصني نوريكم l'ensemble ديال الاخر. شوفوا نعاود لكم القصة ديالها. دابا هاد السروال لقيتو عجبني ال zebra وعجبني تعجبني ال zebra مع الغزان ديالو، وانا نقول ما كرهتش شي بيجامه انا بحال هكا، وانا نقول كبير صافي حطيته. بقيت كنقلب كنقلب وانا نلقى اختي هذا تريكو، وانا نمشي كنطلع عيالات قلت لهم ولا نبقى بحال هذا يعطيني، بقيت نقلب وتنقرا سورة الضحى، اي حاجة تلفت لكم قراو سورة الضحى. لقيتو sur place، اقسم بالله ما كان مازال 5 دقائق. ها هو الفوقاني ديالو شحال فن، شوف شحال واعر فن اختي، vraiment واعر فن بيجيمه. سير اختي الجوطي وبرك نخسر الفلوس. واللي كيعايروني كيقول لي ما كتشريش لبنتك جديد، اختي انا بنتي كنشري لها اديداس وكنشري لها من les sites وكلشي كنبارطاجي معكم، وكنشري اختي من الجوطيه لان les bébés كيكبروا. الجوطيه اختي 200 درهم غتجيب لك العجب الموجب، 300 درهم تجيب لك العجب الموجب. واختي علاش دابا هاد البيجامه شحال تلقايها بلا ما نذكر واحد ال magasin في قنيطره شوفوا لك تلقايها ب 300 درهم، 200 درهم. هاد المايو تلقايه 200 درهم، اثمنه ما يمكنش. ثلاثة ديال الطريقات 400 درهم، اقسم بالله تصدمت داك النهار. هاد البيجامه تاعي خديتها لها هادي ديال الوليدات لان فيها السبع وداكشي. انا قلت انا اختي عجبتني باقا جديدة نلبسها لها هي هاد الوقيته هادي. شوفوا شحال فنه باقا قرطه هادي، تقولي ما ملبوساش. بلاتي نشوف سبوت، نشوف واش نفس هذا. لا لا هذا السائل، هذه واحد الماركة جابت لي منها خالتي، هذا 12 18، هذا راه تلبسو ان شاء الله. نشوف غتبقى تلبس فيه هكايا حتى شهر 8 شهر 9 كنظن، ما نعرف. شوفوا شحال فن، باقي جديد حتى هو عنده التحتاني ديالو باقي جديد اقسم بالله. علاش قلت لكم الدراري؟ لان الدراري اللي كيكونوا دايرين المرض في الصوب ماشي مشكل غير بيجامه. المهم عجبتني حتى هاد البيجامات، عرفتوا راه كنصادفهم بزاف، عرفتوا تلقى شي حاجة معقولة. شوفوا les astuces ديال الشوطيه، جمعي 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 جمعي، لانه هو الا كان كيعطيك الحوايج وانت جالسة تتمعندري غيفوتوا عليك بزاف الحوايج، اولا كنتي جالسة تتبقاي تقلبي على حاجة كيجي واحد اخر غيطيروا لك. اللهم الحاجة اللي صغير ولا كبير جمعيها تحتك، جمعيها هكا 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 هكا، ديري ميكا، قولوا خويا عطيني ميكا وخشي انت الاخر وعزلي على خاطرك. واحد الراجل ظريف دري يلاه جا، ما عرفتش اختي سميتو السي الطيبي، دري قصير شوية سمر وسميتو نجيب واش سميت ما عرفتش اختي، يلاه جديد سولوا عليه اختي غتلقاو عنده حوايج الدراري الصغار واعرين بزاف. شوفوا شحال فنين، بيجامه واعرة جديدة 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 جديده. ما فهمتش انا هاد الناس واش ما كيصبنوش حوايجهم. خديت لها هادو فنين، ما تقولوش لي غنكون خديتي وحده. ما عرفتش، بقيت نقول صافي الوقت غادي، mais راه vraiment ما كيتلقاوش. شوفوا شحال فن هاد الكاشمير، هاد الكاشمير تسمين. هاد راه خديتها كبيره، هاد je pense لبستها حتى العامين ونص تلبسها. هادي ان شاء الله خديتها لها هكا العام الجاي ولا في شهر 11 12 ان شاء الله ديال هذا اللي غادي يدخل، je pense تجيها وتبقى تلبس فيها. عرفتوا راه كباب، راه خديتها لها كتحمق، باقا جديدة جديدة جديده. هذه البنات كيجيو فنين، كتلبسيها ليها هكايا مع شي كويلين وسبرديله، ها هي زويونه، اولا في الدار عاوتاني. شفتوا، تقدري تلبسيها في الدار وتلبسيها في الزنقه، ما كاينش المشكل. واجي تشوفوا شنو خديت. هاد الكسيوه كتسطيتها، هي باقا جديده. شوفوا شحال واعره، لبسها مع لبه في البيض وصبابط في البيض. وخسارة انا مازال ما عرفتش la taille ديال بنتي، ديال ال size ديال رجليها. خديت لها صباط شوية صغير، كان عليا ناخذ لها 21 ولا غاديش تلبس فيه بزاف. صافي غادي نعاود نكوموندي لها شي صبابط ماشي، لانه vraiment رخاص في les magasins، تلقاهم اختي غاليين بزاف، 200، 150، وفي SHEIN ما تيفوتوش اختي 50 درهم. الصبيبطات كيسطاو 120 درهم بالكوبه بداكشي واعر. في les magasins كتلقاو صباطي كرتونة كتلقاو 120 درهم، كلهم مطورين. شي راه في هذاك الشيء كيحمق الناس اللي ما كيرضاوش ولا كذا، خصني ناخذ من ال magasin ويشوفوني واخده ورقه. جبها في جيبك اختي، هذيك اختي جبعيها وديريها ذهب. اما الدراري الصغار راه غير تيكبروا على الحوايج ديالهم صغار. شوفوا شحال فنه فيها هذه هنا، هذه تاعي باقا قرطه. انت اختي الايفون واعر، تيزومي وكلشي. قولي لي بصحة اختي الايفون. شوف شحال كتحمق، باقا جديده. وشوفوا ليا انتي قيسه جات فن فن فن. انا ما تنقياش لبنتي ولا كنعرفتو مع حوايج جوطي ولا كنعرف داكشي. عرفتو درتها عليها داغيه، ربي ما خصنيش نديرها، ولكن عرفتو بكثرة ما عجبني اللون وهادشي اللي فيها شبيكه، قيسه لها داغيا وحيدتها. عندكم البنات تلبسوا حوايجاتكم، تلبسوا وليداتكم حوايج ديال الصغار، تلبسوا حوايجات الجوطيه وهما مازال ما مغسولينش. انا اول مرة نقيسها حيت عجبتني. صافي خديت لها واحد اللعيبة زوينه، كانت بارطاجات لي واحد les vaisselle زوين، بارطاجات معايا واحد المتتبعه. واخا انا اختي بغيت نقاطع كارفور ونقاطع وداكشي، mais اختي هذا كاين غير تما. المهم يا ربي تسمح لي وصافي. خديت هذا تا هو ديال ال unicorn، تا هو فيه فريفرات كيحمق، شي ما تيشبه شي. شفتوا شي ما تيشبه شي اختي، باش كل مرة شوفوا ما ديروش بحالي. راه غا مايو اختي واحد، مايو واحد غدوز بيه بنتك الصيف. راه انا حتى نصور وانا يا اختي تسيري بشرويط وما تنبغي اختي نصبط الشراوط، راه ما تيبغيوش يساليو عندي والماريو عامر بالشراوط. ما ديروش بحالي تكثروا الشراوط، مايو واحد غتلبسوا بنتك. شفتوا شي ما تيشبه شي. بنتي اختي راه سخفتها باللعب، راها ناعسه. مزادناش ليا البنات. دابا راه داير معايا زوين، شوفوا شحال زوين، يا ربي تبقى داير معايا زوين حتى تفيق. عرفت مصايبه لا غادي كلشي. وانا يا اختي غادي ندير غير اليوم النباتي، غناكل نباتي. شوفوا خديت لها هذا، شوفوا شحال كيحمق، تا هو باقي جديد وجديد البنات. وما فهمتش هاد النصارى واش ما كيلبسوش لوليداتهم الحوايج. هانتوما فيه هنايا البليات كيجيو مفخين، j'adore انا البليات. شوف شفتوا، شوفوا شحال جديد وزوين. شفتوا هذا فن، هذا تلبسو ان شاء الله حتى في شهر 9 فاش يبرد الحال. je pense مازال غيجي، لانه خديتها كبابر، خديتو كبابر. هذا مع تجي مع كولون فن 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 فن. وغتشوفوا يا اختي هذا هو اكثر حاجة باغا نلبسها لها، ولكن دابا برد الحال عاوتاني. عرفتوا راه البرد، قبيلة كرمت لابسه شتقاش، والله الا كرمت بريد دابا. ما تيقوش البنات، انا واخا تيكون تيولي بقى كيسخن الجو في داك شهر 4، انا impossible نتعرى، ضروري نلبس شي حاجه، قميجه فوقها شي veste خفيفه، شي ما نقدرش صراحة الصوف خفيف ما نقدرش نتعرى اختي، ما تيجيني كل حاجة بوقتها. شوفوا انا عارفه هذا تيلبسوا واقيلا في الهالوين ولا ما نعرف، mais انا شريتو لها باش نضحك على بنتي، كيعجبني ناخذها بحال هكا. déjà كنت خديت لها واحد بحال البيضة ولا ما عرفت بحال السبع هنايا، تيبقاو الودين راه تيقتل بالضحك. الا لقيت la photo غادي نخليها لكم هنا، ولكن التليفون جديد ما فيه والو. شوف عنده الودينات خفاش زعما. شوفي يا اختي تموت على هادشي، نلبسو لبنتي كحل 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 foncé مع الاضاءة. هذا وتيجي je pense caleçon هذا، لان عرفتش je pense كيجي بحال الشويريط. Je pense يجي بحال الشويريط، نلبسو لها يجي تيقتل بالضحك. وغادي نوريكم اختي اشنو خديت، يا ربي طول يا ربي في العمر ونشوف بنتي كيف ما بغيت وتشوفوا وليداتكم كيف ما بغيتو. تخيل لقيت هذا ديال H&M، هذا وهذا حتى ل6 سنين 7 سنين. شوف كحل كيحمق مع شي جيبه بحال هكايا تكون هكا فيها الركبة. انا اختي بنتي مبغيتش نعلمها تلبس العرا صراحه، وعاد رجعت وعرفت ماما علاش ما كانتش تبغينا نلبسوا العرا. شنو نقول لك اختي، من تتولدي تيتبدل النظرة. باش ماما كانت تخاف عليا وما كانش كيعجبني الحال، باش ماما كانت ما كتبغيش نلبس، ما كانش ماما كتبغيني نلبس العرا، بابا كان تيبقى يقول لك بحال العدو، بنتي يقول لك ما تلبسيش العرا. ماما اختي بنتي انا بغيت نعلمها الحياة ما تعلمش اختي العرا، وان شاء الله توصل السابعة ما كرهاش دير الفولار ان شاء الله، وثاني يهدينا الله وندير الفولار. وتا سميتو، انا غير حد دابا بنتي باقا صغيره، واحد شوية نبقى نعومها بالبوركيني هكا، شويريط وفوقاني ديالو مستور هادي، اولا مايو مع شويريط ديالو، تلبس هكا في الصور، ولكن غير هكا السادس ان شاء الله هادي صافي، باش فهمتوا ان شاء الله، ان شاء الله. من السادس راه بزاف. المهم هكا فاش ما عرفتش ديك 6 سنين هكا تولي تلبس هكايا باش كيكبر فيهم داكشي من الصغر. بغيت ان شاء الله نعلمها القران، ندخلها دار القران، la salle ان شاء الله. شوفوا دابا، شوفوا عبير مسكينه الله يرحمها كانت كتوجد وهادي، شوفوا مسكينه موت ديال الغفله. حنا كنقولوا وما كتعرفيش واش داك الوقت انا غنوصل ليه، واش غتوصلوا ليه نتوما. الله يطول لينا في العمر والله يحفظ لينا وليداتنا ويحفظ لكم وليداتكم ووالديكم. انا عارفه فيه بزاف الهضرة هادشي اللي عطا الله. شوفوا شحال كتحمق، باقا جديده، خداتها واحد المرة وانا نقول لها ما جاتكش عطيها لي. بحال هكا في العيالات كاين شي واحد اللي اختي مسمومين تتبقى تخاطف. انا شوف الا جديتي لي حاجتي وكنت انا جديتها كنجرب كندير فيك، ولكن الا بقيتي تجري معايا ولا ندابز ولا هذا لا، اولا شي وحده شدات شي حاجة ونجرها لها impossible. لقيتني تندير في الجطي بزل عليا، ولكن الا انا شديت شي حاجة وبغيتي تجريها ليا غندير لك بحال هكا، ما غنشوفش فيك انا اصلا، حيت حاجتي صافي حاجتي، كل واحد الرزق ديالو كيديه. شوفوا شحال فن هذاك، حال كيسطي كيسطي كيسطي. تدخلني في الدخل المدرسي مع شي صايا في لي صبيبيط، عرفتي الصبيبطات بحال اللي كتلبس ساندريلا اللي كنا كنلبسو في الصغر مع ديك التقيشات. شوفوا شحال فن، شوفوا شحال فن، عارفه كبير mais هذا اختي غنديرو في sachet وغادي نخبي عليه. اصلا سدي عينيك حليها، الوقت كيطير. شوفوا شحال هذا خديتو لها من المر، كيحمق كيحمق ديال هذا الربيع هذا. شوفوا دايرينو هاد اليدين، انا عارفه هذا غيكون بعدا ديال شي بيجامه هذا sûr certain، mais انا شنو قلت؟ حيت انا عجبني الخروج. انا اصلا بعض المرات حويجات ديال الخروج نلبسهم لبنتي في الدار، حيت كنقول غيصغروا عليها، ندير ليه بحال هكا غيولي باين body عادي، ونلبسها مع كولون في الكحل وسبرديله فيها ال rose، حيت تشهيتو هذا سميتو. شوفوا باقي، شوفوا شوفوا شوفوا، باقي جديد باقي جديد كحل، راه الاضاءة تتبقى تبين اللون شوية كاش je pense. هاد السريبل هذا بيرد، شوف شوفوا راه بلاكا راه تيديروها، هما راه ماشي باقي بلايكم، mais كاين شي وحدين كيكونوا باقي بلايكم حيت كيكونوا ماليهم ما وصلوش لدوك الحويجات. انا شحال من حاجة حيدتها عطيتها صدقتها، ما وصلتش ليا، ما كيجيش، كيكون الجو ماشي ديالها، واش فهمتوا؟ هذاك الشيء علاش ما تيكونوا شي وحدين ببلايكم، يعني تيكون الجو ماشي ديالها، يعني فاش كيوصل الجو ديالها تيكون ال bébé كبير اولا باقي صغير صافي وكتبقى هكاك ما كتلبسيهاش. انا والله الا حيدت حوايج جداد حيدتو. المهم ها هو السريول البارد كيحمق هذا، بحال هكا مكرهتش نلقى بحال هكا في الصيف نبقى نلبسهم لا في البيت هكا ان شاء الله. وفي هاد الوريده هذه في ال rose، تلبس مع ال rose مع الكحل مع البيض، واخا في ديك الوريده في ال rose كيحمق، واعر واعر واعر. هذا راه تلبس فيه je pense، مازال تلبس فيه. وخديت هاد الناس هاد ال body اللي كيحمق كيحمق كيحمق، عندي منهم انا عندي في المنمر déjà بارطاجيتو معكم، وعندي في هاد ال gris هذا. هذه بنت راه شريته وقيله وخشيتو في الماريو، واش انا شريته واحد المرة لانه صبنتو، انا ما عرفتش واش في هاد المشتريات ولا في شي مشتريات ما بارطاجيتهمش، ما عقلتش. خديت انا بحالو خو هو مشرط، هو في ال gris وفيه واحد الكتابة بحال داكشي ديال ال basket. المهم اختي شوفي لي هاد ال body هاكي هاكي اختي، خضري ديال عويناتكم نتوما عندكم. اختي هاد ال body راه باقي جديد، عرفتو داك ال gris الواعر باقي جديد، غير الاضاءة غير الاضاءة البنات. طوبو ميمي، قولوا لي هاد les marques واش عندكم برا في les magasins؟ باقي جديد ويديهم فيرفرين. ها يا اختي كيزومي ياكو البنات، ها تيبين الحاجة وكنبان انا في الوخم ندير cinématique كيحمق. شوف هذا يلا مع هاد السريويل صبر، حيت هو فيه ال rose بارد، ولكن انا خديتو لواحد الكولون. انت اختي هاي البيسه تحدد وتصبر، جا زوين بزاف. لا ما جا زوين، جا مع السروال الاخر حسن. كيحمق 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 ياكو. خديت هذا، ها هو شنو خديت ليه انا، هذا في التريكو خديت ليه هاد الكولون كيحمق يا اختي. هنا ماركة يا ربي اختي بنتي ما تفرقش تمونطي ليكم، ماشي انا ماركة هادي نقطع ليه البلاصة ديال الكولون. المهم ما عليناش، ها هو اختي هاد الكولون تيحمقوني، الريم تيعجبوني، عتباني كلهم الخيطات يوفن cute. شوف شوفي اختي شوفي، وباقي جديد، لا لا باقي جديد، ما كرهتش نتلاقى. عرفتوا شحال كنتلاقى ديال المتتبعات؟ اقسم بالله كنتلاقاكم بزاف السي طيب، وحق الله كنت زعما ديروا شي projet كنتو تجيو عندي ان شاء الله ندير لكم الشوط ندير لكم اثمنه زوينة. انت اختي شوفي اختي شوفي كيحمق هذا. مع هذا جا خطير. وسبرديله عندها فيها كتفرج. شوف جا واعر، جا واعر. خصني علاقة صراحه، رميتهم دوك العلاقات الصغار. شوف جا كيحمق، اللبسه جات واعره، ما باينش مزيان مباشره. احسن خديت لها هذا، خديت لها بزاف لانه هما ديال هاد الوقيته، واخا biberon شويه. شوفوا شحال واعر، باقي جداد اختي، باقي جديد. شوفوا شحال تيحمق، هانتي جديد جديد جديد. فيها الغزاله. شوفوا اليديدات ديالهم تقولوا عمرهم تلبسوا، ومن داخل سخيخن ديال هاد الجو والصيف بالليل. شوفي انا les bébés ماشي هما حنايا، واش فهمتوا؟ شوفوا فيه فتيحات مازال هادشي كامل. البنات انا راه مريضه بالحديده، انا بنتي راه ما كنلبسهاش حوايج مكمشين jamais. تيجي خوتي تقول لي واش انت مسطي شويه، تنقول لهم هادشي اختي لا عطا الله، انا خصني نلبسو بالحاجات تبان هكا قرطه محده كدا، داكشي ناضي. وحتى انا impossible تلقايني نلبس شي حاجة مكمشه الا لا تكمشات ليا في الطريق ولا هذا شي سوكي تكمش فيها الفتيحات. وهذا حتى هو غيجي مع هذا، حتى هو واعر. شوف شفتوا اختي، هادشي راه كنت بغيت نصبر ونحدو ونوري لكم باش يبان رائع اكثر، ولكن ما غنبقى نتلف نصدق مصبره وما مصوراش. شوفوا عاوتاني هذا حتى هو سخيخ من الداخل كيحمق. هذه ماركة تيكس بيبي. هانتوما حتى هذا خديتو قبيبر صراحه، هذا راه فيه عامين، هذا راه je pense تلبسو في شهر 9 يكون عندها شي عام و 8 شهور ان شاء الله، ولا لا ما عرفتش يجي هذا دابا اختي ولا لا، باقي جديد. هذه البنات خاصني ليه collant gris، عندي واحد ال collant ديال ريم gris وفيه حتى هو النص بحال هكا، والله الا عندي بصح يكون باقي تيجي قدها صراحه، غيجي بحال الكوادن. شوفي لي اختي، شوفي لي الحوايج original، سيري اختي تشري من جديد داكشي اختي. انا غير عينك. شوفي لي الجاكيطه اللي خديتو لبنتي، شوف شوف شوفوا شحال هاد البنات، ما عرفتش واش غادي العام الجاي ولا لا. المهم هما ما دايرينش، الله اعلم ما دايرينش ال taille ولا هادشي ما دايرين. والله الا دايرين عامين، يعني غتلبسها ان شاء الله في البرد، غتلبسها يعني عامين راه ماشي عامين بالضبط ان شاء الله. في داك شهر 10 هيدي ولا ماشي ديال 10، شهر 11 تيكون السم ديال البرد، ولا 10 في الاخر، 11 12 هذا، وغتقدر تلبسها عاوتاني حتى العام الجاي لان حتى 36 مو ان شاء الله باذن الله نطول من عرفتو. وكتحمق وكتحمق. شوفي ليا اقسم بالله تلقاي 500 درهم في هذاك ال magasin. فهمتي اختي؟ شوفي هاد الايد اللي فيها نجومه كتحمق ليا العروس. شوفوا ليديتات باقا من جداد وباقا جديدة عباد الله. شوف سمحي لي انا اختي، انا جوطي كندبر فيها على الهميزات. شوفي لي هاد la robe كوما كومونديتش ليها من شيئين واحد اللعيبات صراحه. شوفوا البنات، انا بنتي في الاعياد ما كنبغيش نكسيها من الجوطيه، ما نكذبش عليك اختي impossible. انا بنتي نبغي لها جديد، بحال كانوا كيديروا والدينا يعني كيلبسونا من الجوطيه وسميتو، واخا هي راه جوطيه تلقاي فيها كسوات جداد وداكشي اللي كنشري راه جديد يتعدد يولي بها جديد. خي انا تنقول اختي بنتي نشري لها اختي من الجوطيه، نشري لها جديد. دابا بحال هاد الكسيوه تصبن وتحدد في المصبانه لان هاد الثوب اختي مهدد، واخا je pense هاد الثوب راه كيتلبس هكا مكمش ما عرفتش. شوفوا لي اختي عافاكم هادي، شوفوا لي الكسيوه rose bébé عافاك، موسلين هاد الثوب ما عرفت كيقولوا لي. شوفوا لي عافاكم هادي غادي ناخذ لها من شيئين ديك الباندا اللي كتكون عامرة ورد، واخا انا بنتي راه ما تتخليش الباندات، ولا غناخذ لها شي باندا. كاين واحد الباندات كيتعبدوا بحال هكايا، كيجيو بحال داك الهد ديال الفرنسيين، ما عرفتش كيقولوا لهم دوك الاميرات، تيديروا واحد سميتو هكا تيعبدوا هكا. انا بنتي تتنصر واخا كنديرهم لها في الصور كبرت تتنصر تيقنطوه. شوفي لي عافاك الكسيوه، شوفي لي البليات، قولوا لي واش نتوما عندكم هاد الكسوة. شوفي البليات، شوفي لي اليديدات كتحمق كثير، كتحمق. دابا ان شاء الله تلبسها حتى العامين كنظن في المال، انا دابا غتجيها طويل وكتحمق والعداو. محمود اتريكو كخولود. هاد ال body ما نوريش لكم، هذا غير ها هو déjà كنت لابسه وخشيتو مع الحوايج. خديت لها هاد الكولون، انا كولونات الكحلين واحد النهار لقيت جوج، قلت شنو ندير بجوج، قالت لي سلمى ويلي اختي كولونات خويا 4 كحلين لانهم زوينين وما كيتلقاوش جديد غاليين، دايرين 90 درهم بحال هذا، والله الا 90 درهم. déjà عندي واحد وعندي واحد سروال jogging ديالها، ولكن ما عنديش جوج كولونات وندمت ما خديتهمش بجوج. واحد المرة لقيتو كحل mais لقيت هذا هو فيه ال rose خصو يتصبن، عرفتو سمحوا لي راه كحل. ولكن مع الاضاءة راكم عارفه ال ring light تكشف الحاجه. شوفوا، هذا ماشي body في ال rose، هذا rose bébé. هانتوما، je pense ساليت ولا مازال؟ لا، هذه البيجامه خصني نوريها لكم على شيء. صافي، ساليت البنات، ساليت ساليت. يا ربي ما نكون نسيت شي حاجه. هذوك المشتريات ديال جوج البارحه، نوريكم اشنو خديت. كتبقاو تقولوا لي شي وحدين قتلتينا بالهريات، قتلتينا. دابا كنت كنمشي les magasins، كنت كنمشي les grandes surfaces، كنحمر السلة وهادي. والله اختي الا قلتي لي قتلتينا بالهريات، حيت غنحسك بنقص انا شتي. ولكن اختي انا متواضعه، حيت ولا كن partager. ما فهمتش، انا راني ما كن partager ش معاك الهريات، راني كنخرج كندير شي روتين، كندور وكنجي كنوريكم المشتريات. راه كنشارك معاك حياتي. رجوه شانيل، قناة رجوه شانيل، يعني انا ما دايرش كتوبة ولا تستافدي مني ولا دكتورة شانيل ولا، دايرة قناة رجوه شانيل، يعني كن partager حياتي اللي كانت ن partager. هذا اختي ما كان انسان تزوج وتبدلات حياته او لا ولاد او لا طلق او لا او لا او لا او لا، ما تبقاش الحياة ديالو هي شحال هادي. انني كنت كنجي ما التقديه اللي كنتقداها راه ماما كتقداها، وداكشي ما كنوريش لكم، كنقابل وجهي. دابا كندير كلشي، تقديه، ميك اب، هادي، وليدات، هادي. الانسان يقدرني، ما كنعجبهاش. عافاك، راه عطا الله القنوات. انا اختي هادشي اللي قد علينا الساعه. غادي نوريكم هاد الزيت. Déjà راني صبرت بيه، خصني نشطب. واعر، صبرت بيه البنات، واعر. قبيل صبرت بيه وخرجوا الحوايج هكا. خصني نطلع نشرب. ها هو ديال تركيا، راه قال لي زوين. واخا انا وليت باغا ناخذ لك vaisselle، ما لقيتوش عنده. كنت باغا ناخذ زين، زين راه كيشكروه بزاف، وبغيت ناخذ ديال الحجره، كيقولوا راه واعر. وانا déjà بنتي خديت لها واحد واعر بشي 70 درهم، 2 يطرو بشي 70 درهم ديال bébé. قالت لي واحد المتتبعه، تحية لك انت من هنا وليا، قالت لي بلي راه زوين وداكشي. Déjà كنت ما لقيتوش واحد كارفور، وعاود رجعت مرة اخرى ولقيته. المهم ها هو هذا ديال تركيا، vraiment واعر. سكرينيو، الا لقيتو خذوه. واخا انا حيتاش ما لقيتش زين وما لقيتش عنده حتى شي حاجة ديال الحجره، قلت غادي ناخذ هذا. تيقول لك زعما ال vaisselle، liquide vaisselle احسن، واش فهمتوا؟ اسمحوا لي، خصني نخفف stream parce que الفيديو غيجي فيه وقيلا 40 دقيقه. نوريكم اشنو خديت البنات. مشيت عند ماما الصباح، اختي واحد المقروطه ب5 درهم، داكشي كيحمق. جوج قطط ديال باربي راه من الداخل، نخاف نطلع عليها وصفير فنين، وعندهم الودينات فوزان ديال. خديت ليا هذا، ها هو. عرفتوا شحال عجباتني؟ لان هاد la trousse غتبقى ليا، واش فهمتوا؟ شوفوا، من قبيلة وانا كنصور بها هي ما طفاتش. يلا واعر. ها انتم، خديت هادي فلا عجبتني، لان la trousse غادي تبقى لي كاع رام وصحاح. عرفتوا صحاح؟ درت بقى بلاتي، لا درت به البارح. عرفتوا شحال صحاح؟ والبيض والكحل، شحال كناخذ الالوان تيجيو زوينين. هذه اختي فاش غتخوى غنبقى نديرها اختي، غادي ندير فيها هكا، ندير فيها بحال دابا داك الريحة مع صغيوره داك اللي كتعمر، ندير فيها بنيتان كيتجلاخ، شي عكير هكا صغيور، شي فراجو. والله الا واعر. اولا شي صريفه تحتاج. هذه déjà كانت عندي، ديك هاد الباندا، ها هي فنه، بنتي والو جات نصولها. ها هي فنه في الكحل ب5 دراهم اختي تا هي. وهادو في بلايص اخرين تلقاهم ب60 درهم. ما هنايا رومية فنه، ما معربنا ما والو. ها انت اختي، اسود اكحل تحت. وخديت صافي. شو كيفاش لداخل زوينين. المهم اختي غنكمل لكم كيف ما غنوريه لكم. عطاني غربال انا وماما اللي كنتقداو منه، كيحمق. انا ما عنديش غربال، عندي غير داك الصفايه. قلت لي ماما راه كيغربل واعر، انتم زوين. وقال كيعطيهم لهم مال العطريه، والله لا عطانا جوج، باين كيعطيهم لهم مال العطريه، واعر ياكو. خديت بذور الشيا، هاي بالعصر هذا تساعد على الشباب، العناية بالبشرة، تخفض ضغط الدم، تقيم الشعور بالشباب، غنية بالبروتينات والسكر الدم الأحماض، غنية بالكالسيوم. هذه البنات هي 18 درهم. هانتوما يا اختي، والله الا مع انها غالية بذور الشيا. هذه اختي غنبقى نديرها لبنتي هكايا، نبقى نديرها فميها ونزيد عليها دانون. المهم تنشوف الطرق، انا اي حاجة فيها الفائدة كنديرها لبنتي. سقاطه او ان شاء الله دابا ن partager معكم روتين ديال بنتي، شنو كتاكل النهار كامل، شنو كنطيب ليها، كلشي كلشي، ون partager معكم حتى 24 من حياتي مع 24 ساعة من حياتي مع بنتي بلا détails. انا ضاحكة معاها، انا معصبه، ما نزوق لكم حتى شي حاجه. هانتوما هادي خديت الذرة. انا كنبغي الدرمه. انا واحد البنوته قالت لي في انستغرام راجل كتاكلي سقاطه بزاف، عافاكم قولوا لي واش انا كنقول لها واش ما كتشوفينيش من كنطيب داكشي bio في الدار. انا خصني السقاطه، ما نقدرش نستغنى عليها، عارفاها ماشي صحيه، mais مرة مرة كتشهي شي حاجه. mais انا اختي في الفطور ديالي راني كنحط البيض، خبز الزرع، العصير، كنحط كيكه، كنحط حليوات مصايبه في الدار، كوكيز، ريتش بوند، بزاف الحوايج ولكن بعد المرات فين تسالي شي حاجة كناخذ اختي انايا بسكوي، ولكن حيتاش اختي تنبغي انا الحلاوه. انا ما كان شكرا بيك بزاف اللي كيخافوا عليا. خديت الروز، غيقول لي عاوتاني تقليد هريات. اختي هادشي اللي كاين، انا تنفرج معاك اختي حياتي، واش نكذب عليك؟ هادشي اختي اللي كنشري، ما واش نقول لك اختي نكذب عليك نقول لك اختي تنشري شي حاجة اخرى ما تنشريهاش. اختي هادشي اللي كنشري اختي انايا كنبارطاجي معاك، فاش كن à part فاش كنخرجوا داكشي كنبارطاجي معاك بحال هكا. اختي برك اختي ما تحكرين. هنا كاينه كيجي انا نخلط كلشي باش نوريكم داكشي ديال شيئين. خديت هادي زوينة رخيصة في هريات or blanc 908، درت في les pâtes واعر واعر. انا عارفه هادي ماشي فرماج ولكن بنين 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 بنين. هنا شوفان، ها هو زرع الكتان، تحتاج رويزه من الهري، كاين شي العياطه الهريات. هنايا اختي راه سميتو الزجاجة وكذا. هنايا الشرقل الرام، خديت الانتاج الشامبوان واعر هذا بزاف. ها هو déjà شريتو ديك المرة وعاودت خشيتو من المشتريات باش نوري لكم. هذه البنات راه شامبوان و démêlant en même temps، ديروا les bébés ديالكم، راه واعر، كيخرج شعر كي الماء ورطب. انا عارفه جونسون je pense راه سرطان وكذا، راه نسيت، الله يستر. اخر مرة نشريه صافي، تما راه باقي غير الشرقي، j'adore الماركة ديال الشرقي. نخلي اختي هاد الروينه وغنوض نمونطي، نجي اويلي استنى. فين هاديك اللي خديت ديال الخياطة من مينيسو البنات؟ بسم الله. خديت هذيك على الله ما ننساش، ما خصنيش نصبن. ها هو كنت بغيت ناخذ ديال باربي ما لقيتوش. المهم واعر بحال هكا كديري فاش كديري الزيت اولا فاش كتبغي تغسلي وجهك ولا شي حاجة تيبقى الشعر كنعسو ياكم. استناي اختي، استناي اختي، ما فين انا بنتي؟ راه وليت نخدم. هي شوفي البنات، خاصكم تمشيو مينيسو تاخذوا، والله حتى غادي ينفعكم، حيت انا عارفه بزاف ديال البنات انا عمرني كنت نتسوق خياطة، حيت دارنا كان ثلاث فيها كلشي. دابا اختي تتحل صرتني، ما تتبغيش تسد شي طريقه je pense. لا انا بلاتي تسحبني حاجة ناضيه. هادي كتجي هكا كتجي هكا، حيت انا شديتها وقلبتها. هانتوما دابا تسدات. شوفوا ديال الخياطة فيها كاع الالوان، تتحمق من مينيسو، ما كانش غالي شي 500 ريال واقيلا. فيها كلشي اختي، البرات الغلا الرقاق، فيها مقص، انا غادي نوريكم فيها هذا. هانتي شفتو مترو، فيها براوات اشكال والانواع، فهمتي، وفيها طرطاقات، فيها مقياس فلايل، وواحد اللعيبة ما عرفتش اختي شنو هي، راه هي مخشيه تحت، ها هي بيضة ما عرفتش شنو هي، وقد شدي فيها الخيط انا ما عرفتش. والالوان جميع الالوان ديال الخيط، والله تا هو يعرف مينيسو. ويلي اختي تحتاج انا شحال من حاجة ما كنبقاش باش نخيطها. صدقي راه يعني هانتوما في النص تحط انيقه. وصافي يا البنات، وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا ويكون عجبكم الحال. الحمد لله خرجت وفوجت الحمد لله، نسيت داكشي كامل، حتى les commentaires ديالكم راه كينسيوني في الهم كامل. عافاكم قولوا لي غير هضره زوينة، اللي عندها شي حاجة خايبة عافاك اختي يا سيدي ديريها في شي بلاصة اخرى. وصافي كنبغيكم بزاف، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وان شاء الله نحاول نحط لكم فيديوهات كل نهار ولا على الاقل نهار ونهار لا. كنبغيكم بزاف، bye bye.